dementsprechend müssen wir natürlich dagegen halten, wir müssen vorbereitet sein und klar, wir wollen zu Hause gewinnen und wir wollen mit der Unterstützung unserer Fans da versuchen, auch Tore zu erzielen. سعيد جدا ان البدايه بالبدايه بكره في دور المجموعات في افريقيا. هندخل الماتش كحامل اللقب في البطوله دي واحنا سعداء جدا بكده. هنلاعب بكره خصم قوي عنده لعيبه متميزين، انا شفت لهم كام ماتش، هم هيحاولوا يؤدوا افضل ما عندهم بكره، خاصه زي ما قلنا بيلعبوا حامل اللقب في القاهره، هيحاولوا يسجلوا، بس احنا جاهزين للماتش بكره بمساعدة جماهيرنا اللي هتملأ الاستاد ان شاء الله ان احنا نفوز بالماتش بكره. Dass wir die ein oder andere Information vom Gegner haben, aber grundsätzlich ist wichtig, wir müssen das spielen, was wir können, dass wir das umsetzen und das ist das, was ich von dem Spieler verlange. لا طبعا هو الموضوع مش كده او ما بيسببش مشكلة بالنسبة لي ان هم بقالهم فترة كتيرة ما لعبوش في دوري ابطال افريقيا، انا شفت لهم ماتشات وزي ما الكابتن الشناوي قال كل فرقة في افريقيا بتيجي هنا بتحاول ان هي تلعب ضد الاهلي على فوز او حتى ان هم ياخدوا نقطة من الماتش، ده هيحاولوا يعملوه باقصى جهدهم بكرة، احنا عارفين الكلام ده كويس، بس هدفنا هو الوصول للنهائي للمرة السادسة على التوالي. انا مركز على مع لعيبتي ان هم معدلات الجري عندنا لازم تزيد بكره، احنا صحيح بنحط الخصم في اعتبارنا ولكن احنا عندنا كمان فريق برضه عنده حاجات بنشتغل عليها وبنفكر في قوتنا ان احنا نزودها والحاجات اللي احنا الغلطات اللي احنا عملناها نصلحها، وده هو هدفنا كمان ان احنا نعلي مستوى التركيز عند فريقنا الاعلى مستوى ممكن بكره ان شاء الله. Dann bist du happy, dann geht es rum, alle kommen, alle freuen sich und das wollen wir natürlich oder dieses Gefühl wollen wir eigentlich immer haben. Es gelingt nicht immer, aber die Mannschaft zieht auch voll mit, die sind hungrig auch nach Titeln und das ist eine gute Kombination. في نادي عريق وعريق بالبطولات النادي الاهلي متعود على الفوز بطولات في كل العصور وفي كل الاوقات، واي واحد يجي النادي الاهلي عارف ان ده بيحطه تحت ضغط، الجماهير بتطالبك بالكاس التاني قبل ما تمسك الكاس الاولاني، يعني في نفس اليوم اللي انت بتكسب فيه كاس وقبل ما تمسك الكاس في ايدك بيقول لك الكاس التاني فكر فيه، زي ما الكابتن الشناوي قال من تاني يوم ما بنكسب بطولة بنفكر على طول في الماتش اللي بعده، بننسى الماتش اللي فات وبنفكر في اللي بعده، الجماهير بيحطونا تحت ضغط كتير كل مرة، الفوز كمان طعمه حلو جدا لأي رياضي، أي واحد مشتغل بالرياضة، التكرار واحنا بنحب اللي هي متعة الفوز بالبطولات دي متعة خاصة جدا واحنا وتكرارها أمر سعيد جدا بالنسبة لنا، الخسارة طبعا بتعني خيبة أمل واكتئاب للجميع، المكسب سعادة وللجميع والناس كلها بتبقى فرحانة وده اللي احنا عاوزينه وبنحب نكرره، طبعا مش على طول ده أمر ممكن، مش ممكن في أيام تجي لك وما تستطيعش وما تقدرش ده، بس احنا عندنا فريق ولعيبة جعانين لسه بطولات ومستعدين يأدوا أكتر ما عندهم إن هم يحققوا البطولات دي.